السلام عليكم. هاد الشجرة هذه ديال الزنبوع، احنا كنقول ليه الزنبوع اللي هو l'orge. البارح شفت شي اجانب طاحوا عليه، جلسوا عليه، كل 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 كل. حنا ما كناكلوش، الاغلبية فينا ما كياكلوش، كيديروه غير في فاش كيقول ليه في الزيتون، الوقت اللي كيبغيو يبدلوا الماء ديال الزيتون باش يحيدوا ديك المرورية باش يولي الزيتون حلو. هادشي اللي عرفنا حنا في ثقافتنا، ولكن هو في الحقيقة راه كياكلوه، كيتكال وكيديروا به ال confiture وكيديروا به العصير وكيديروا به بزاف ديال الحوايج، وغني بال vitamine C. ولكن حنا وكيليق حتى اش كيقول ليه القلب على حسب ما كيقولوا، لانه غني بال vitamine C وكيدور الدورة الدموية بواحد كينشطها بواحد الشكل كبير.